يا ساقي ساعة الزهو تحيي القلوب، يا ساقي ساعة الزهو تحيي القلوب، وتعالج من كواه الشوق بحالي. يا ساقي ساعة الزهو تحيي القلوب، وتعالج من كواه الشوق بحالي. شوف الخدات حين طلوا من الحجوب، شوف الخدات حين طلوا من الحجوب، هذيك تصول بالوكر السالي. شوف الخدات حين طلوا من الحجوب، هذه ذيك تصول في الوكر السالي. ما
ما فاتت بحال ساعة اليوم ليالي فقدت على كل صورة لمثلها في الغوالي شريفة زكية وحرة ذات الباء والكمالي الراس حكيم من الحجاز اطلع للغرب على براس قاري جردابية ديال الرومان الازرق يا فهيم ميسر كذا من حكيم قاري علم التنجيم تيحقوا وسعوا قرصا معلم في حرب النساء مبلي بالطاسة وسالباه الجلسة بين البنات جاي يلعنهم طول الحياة وداب مدون وقريات خاصة غزلا عنها يدور حوس المداين والدشور يوم وصل لازم مور يسمع بنت ظريفة عذرا وباهية ولطيفة بالعود كتخبل صيح معاه بالحكادي وشغال الشام صايلة بيهم عن جمع الريام عياط الغرب مع الكلام بنت 18 عام عندها في عمرها عذرا مخنطرة في صغرها عندي كبرة في العشرة في كل يوم ما تخطني حتى نجا الحراز مطور في البلاد باعوها له حساد كيحسدوني في هلال العيان عمل عنها الرصاد في القصر سكن بين الواد والبحر ملك بيها ومالكا دول غزال السعدية حكم عنه مين زينها وتفرت بالقراح من قاسو للوهم ارتاح يا منو الغالية كيف جرى بين العشيق والدامي والحرام حراز حكيم من الحقام غابت عني تاج البكار 7 أيام غابت عني تاج البكار 7 أيام فقدت الخبار اصبح عندي بشار جاب بشرني بخبار الغزال عند الحكيمة من تسال من جانا للمغرب بسحر ارصدها في داخل القصر بالكاتو بالزين وشعر الشامة والخل وشفر النهدي نتفى بحشجر والقدمين تمشي بنقر وانا نتدور قلت ليه جميع اصحابي طيار نفترقوا عن تاج البكار نعجب بيه إذا حطت فيه الوجبة بمحاربة زولت الجلابة ودرت كسوة قاضي وكتاب دايرو في اللبدة صبيح اليوسي بيميني واللحية كسلوك الفضة وصلت القصر نطقوا الرصاد يقولوا تواجب يا حكيم خرج حراز الريم قال لي يا اشعنا بيك مغربي ودويت وقلت ليه انا قضي البلاد جيت نستبرك منك يا حكيم ونطعمك في حق الكريم تمشي عندي للدار لضيافة ودواه هو قال لي يا معتزلي ما نآمن شي في بعض السلام ما نشرك عنك شي طعام دام اكلك عني حرام
انت قاضي خداع روح في حالك صد عليا. اش القاضي تيكون مثلك جيتي هماز ودخل القصر كي الباس يا منعوس غالية. كيف جرى بين العشيق والدامي والحراز حراز حكيم من الحجاز. حراز مطور بالشكال وانا نرجع له بالحيال. حراز مطور بالشكال وانا نرجع له بالحيال. صاحب سيدي رحال درت 10 بقطاطي صايلين ليهم بقارج طايبين شمعهم مشعولين. البنادر 10 متسخنين وحنا شدابين كاملين وصدمنا الباب القصر. مدخول رصاد بداو كيقولوا تواجب يا حكيم. خرج حراز الريم عينيه كيدوروا في راسو زدت ليه سلمت عليه غفل مرد عليا شي سلام قلت بقلبي ولد الحرام. جدبت عليه وقلت ليه قول مرحبا به للسلام. تعرف سيدي رحال جدنا وانتي يا جيتي لغربنا لازم نوريولك سرنا. دخلنا للدار والقصر كرمنا بالورد والزهر ودار مساقر ليس واجبني عن هذا القوال. بعد تلفت ليا وقال هذا سيدي رحال حق ولي الله كمال ليس نبي ولا مرسال نسبتوا له مذهب هذا الحيال. انتوما يا 10 قوال بقطاطيكم كيف الكبال والحدشكم ختال جابكم انتوما الحمية. دار الرصاد قال اكرموه بالعكاز وفي التنابين الغراز يا منوس غالية. كيف جرى بين العشيق والدامي والحراز حراز حكيم من الحجاز. حراز رهيب قديم فات حكيت بعانو للبنات قالوا لي يا الشيخات العاشق نمشي ومعاك ب14 من البنات غير القودات الفايزات. 3 مولوعات حافظين الآلات على الثبات 3 طرارات حافظين قصايدهم والبيات 3 رقاسات كيسحروا من كان قديم تاب. الشايب يولي شباب ينسى شيبود ويدخل ليهم هذا هو النزول. هاد الحيلة هي الدخول قمت لي البتول لبساتو كسوة دهب وحرير هو باقي زين وصغير. لا الحيلة شارب كن عذراك يهدد للصيام وفناها الهوى والغرام. العيون جعاب روام والخدين ورادا الفم خويتم مش فايف اللاويين. الريام بحبو كاوين للحي جمعة المطاوين لحفت بحيك المحربن ندخل رصاد كيقولوا وتواجب لحف بحايك المحربن. حراز رهيب قديم فات حكيت فعالو للبنات قالوا لي يا الشيخات العاشق نمشي ومعاك ب14 من البنات غير الخدات الفايزات 3 مولوعات
صايلين بنطق الكمانجات 3 عوادات حافظين الآلات والثبات 3 الرارات حافظين الصايد والبيات 3 رقصات كيسحروا من كان قديم تاب الشايب يولي شباب ينسى شيبو ودويت قلت ليهم هذا هو نزول هاد الحيلة هي الدخول قامت ليه الباتول لبساتو كسوة داب وحرير هو باقي زين وصغير لا الحيا لا شارب كان عذراك يهدد للصيام بناها الهوا والغرام العيون شعاب الروام الخدين ورادا الفم خويتم وشفايف اللاوين الريام بحبو داوين سميناكم يا منا درجوا البنات وجات لالا مالكة هي وخيتها في الطومة الريم حادة والغزالة زهرة عبوش وراضية مننا والزاهية رحيم وخناتا ولا لا حبيبة هادو 12 درجوا بشرابل والقماش منين درجوا البنات كل عذرة نحكيها شي غزال كتجرح بالنظر نجال والقصة يا علال بعد 6 سنة قدامهم المعون مقوم كاملين وصدمنا الباب القصر نقول رصاد بداو كيقولوا للريامة يا حكيم خرج حراز الريم كاملين بندقنا له بالجميع طلبت له ضيف الله قال لي يا ومنين انتم قلت له جينا لك من فاس حكيم انت عز الناس لزاو النقط مع الكاس جبت ليك رباعة له ناس لزاو السلوان معاك في القصر ودار مساقر ليس واجبني عن هذا القوال بعد تلفت ليا وقال شكون الشيخة يا فهيم قلت له هي يا حكيم قال انت يا حصلة جاية عندي بمحلة بيتك بنت الزغبية انت يا 12 خصكم تباخوا خباز سيروا للحارة ذاكرات يا من هو يصغالي كيف جرى بين العشيق قدامي بالحراس حراس قديمي بالحراس بقيت نخمم يا فهيم باش نولي عند الحكيم